Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la séquence 3, lire et produire une affiche. Lecture, identifier et analyser les composantes d'une affiche. Séquence 3, lire et produire une fiche. Lire et produire une fiche. Lecture, identifier et analyse les composantes d'une fiche. تحديد وتحليل لي كومبوزونت دون فيش، يعني مكونات واحد لا فيش عندنا، يعني نحلو كذلك نبينو نحددو وكذلك نحلو لي كومبوزونت دون فيش. فعندنا هاد لو سيبور هذا فيه يعني خصنا واحد الملاحظه تكون ملاحظه دقيقه لهاد السيبور اللي عندنا. فإلا لاحظنا شنو غادي نلاحظوا كاين واحد لا فواتور، كاين واحد المكتب، كاين واحد شاز، كاين واحد البالون، كاينين دي بي، يعني هاد الكره ولي بي وتليفون وهاد المكتب تي شنو دلاله علياش؟ على واحد شومبر ديال واحد لونفون اللي هذه هي شومبر ديالو، فيها البلاصه فين يدير لي زيتود ديالو، كذلك فين تيلعب، وكذلك المتنفس ديالو. تتبقى هذه واحد شومبر ديال واحد لونفون ديالنا. فلاحظوا جيدا هاد لا فوتو هادي عندنا فيها واحد لافيش. سي دون سا شامبر كو فوتر enfant fait les pires rencontres. Qu'est-ce que ça veut dire cette phrase؟ يعني شنو بغات تقول لنا هاد لا فراز هادي؟ فهاد لا فراز هادي سي دون سا شامبر، يعني في الغرفه ديالو، كو فوتر enfant بلي الطفل ديالكم في لي بيغ رونكونتر تيدير واحد اللقاءات جد، يعني جد خيبه بمعنى ديالنا بجد، يعني جد خيبه ما نقدروش نتصوروها، يعني لقاءات اللي هي تقدر تكون غراب عليه. فكيفاش وهو كاين الشومبر ديالو؟ حنا تنقولوا ان الطفل ديالنا الوقت اللي تيكون الشومبر تيكون في مأمن، تنكونوا مرتاحين من جهته. ولكن هاد لافيش اللي عندنا تيقول دون سي دون سا شومبر كو فوتر enfant في لي بيغ رونكونتر، يعني في الشومبر ديالو الطفل ممكن انه يدير لي بيغ رونكونتر، يعني اخيب اللقاءات. فكيف ذلك؟ يعني كيف غيتموا هاد اللقاءات؟ فإلا لاحظنا هنايا في هاد لا فوطو مزيان معنا، فغنلاحظوا انه كاين واحد الشاز، كاين واحد لا طابل، كاين واحد الاورديناتور. يعني هاد اللقاءات وحنايا مخلي الولد ديالنا كاين في الشومبر، فغتتم عبر الكمبيوتر، عبر الاورديناتور. فكذلك كاينه واحد لا فواتور اللي هي هنايا تتبان لينا في هاد لا فوتو هادي، وكاين فيها في الداخل ديالها هذاك لونفون اللي تتكلم عليه هاد لافيش. يعني شنو بغا تقول هاد الدلاله ديال هاد لا فواتور اللي الداخل ديالها هاد الطفل؟ يعني هذاك اللقاء اللي تم في هذيك الشومبر ربما تعرض هذا الطفل هذا، يعني بالكونتاكت ديالو مع هذوك الناس اللي كان تيتعامل معهم سور اورديناتور، الاختطاف او بيان يعني العنف او بيان. فهنايا كاين واحد العنف اللي تم على هذا الطفل هذا اللي كان يعني داخل الشومبر ديالو. فمن بعد ما كان واحد التواصلات اللي تمت على عبر الاورديناتور الكمبيوتر، فربما هذاك الوليد خرج وتلاقاه وقعت كارثه. يعني في عصرنا الحالي فتنشوفوا ان كاينين اختطافات، تيحيدوا لهم الكلي، تيحيدوا لهم. فهذا هو الموضوع، وهذا هو صلب الموضوع اللي كاينين هاد الايحاءات اللي كاينين هنايا. فهاد اللي هاد المجسمات اللي موضوعه فما موضوعاش هباء منثورا، ولكن كل حاجه عندها دلاله. فهاد لي بي، كذلك البالون، لورديناتور، هاد الشومبر، فالايحاءات انها شومبر ديال واحد الوليد ولا واحد البنيته اللي هو مينور ولا صغير. فكانت هاد لافيش ديالنا هي عنوان اللي ملخص لنا كل ما تيدور في هاد الشومبر. يعني سي دون سا شومبر كو فوتر enfant في لي بيغ رونكونتر، يعني في الغرفه ديالو الولد ديالكم تيدير اخيب المسائل بهاد اللقاءات ديالو مع الناس الغرباء في هاد المجال ديال العولمه. فانتبهوا ونحترسوا. كيف ما قلت لكم غادي نمشيو نجاوبوا على لي كيسيون ديال j'observe et je comprends. j'observe la fiche et je complète le tableau suivant. فعندنا هاد لو تابلو اللي عندنا فيه 3 كولون وعندنا هاد لي لين.
ف partie de l'archive هذاك الارشيف اللي عندنا élément d'analyse يعني عناصر اللي غادي نحلوها interprétation l'interprétation فعندنا texte وعندنا les images هذاك التكست فقط عندنا c'est dans sa chambre que votre enfant fait les pires rencontres بالنسبة لي pire يعني هي المسائل الخيبة المسائل اللي ما تقدروش تصوروها يعني تيقدر يديرها هذاك الوليد ديالنا ولا ديك البنوته فعلى كل التكست عندنا فيه تيتر سلوغان سورس تيبوغرافي فبالنسبة للتيتر ديالنا هو فهذا هو لو تيتر c'est dans sa chambre que votre enfant fait les pires rencontres هذا هو لو تيتر سلوغان qu'est-ce que ça veut dire سلوغان بمعنى نقدروا نقولوا انه شعار اللي غادي نلقاوه في هذيك الفوتو اللي غادي نرجعوا ليها نحدوا لكم فهذا هو سلوغان يعني هذا هو واحد الشعار اللي منزل على هاد لا فوتو شنو تيقول faisons d'internet un lieu plus sûr لنجعل من الانترنت موقعا اكثر امان faisons d'internet un lieu plus sûr لنجعل من الانترنت موقعا اكثر امانا فهذا هو سلوغان غادي تنقلوا هذا العنوان هذا هو سلوغان اما فيما يخص سورس شنو هو السورس وهو المرجع ديالنا المرجع فغادي نرجعوا لا فوتو كذلك باش نعطيكم المرجع اكسيون انوسونس فهاد الاكسيون انوسونس فربما هي اللي جمعيه متكلفه بها او منظمه هي اللي متكلفه انها عملات على حساب هاد الوليدات هادو اللي تيوقعوا في العنف اللي تيتم عبر المواقع ديال التواصل الاجتماعي دونك سورس ديالنا كيف ما قلت لكم هو اكسيون انوسونس فها هي دي لو تيتر سي دون سا شامبر كو ainsi de suite سلوغان faisons d'internet un lieu plus sûr يعني لنجعل من الانترنت موقعا اكثر امان سورس اكسيون انوسونس تيبوغرافي نوع الكتابه تيبوغرافي هو نوع الكتابه اون افيش يعني هذه الكتابه اللي جبرنا تما كاينه اون افيش فغادي ندوزو دابا حاليا لي زيماج لهاد الايماج نشوفو لي كولور الكولور غادي نرجعو كذلك لا فوتو فإلا تمعنا في هاد لا فوتو هادي فتنلقاو لي كولور اللي فيها يعني عاتمين يعني اللون ديالهم غامق ما كاينش ليكليراج ما كاينش الاضاءه اللي زاهيه ولا مخليه الاضاءه منوره بالعكس نشوفوا الوان قاتمه وكذلك كاينه العتمه والظلمات فهو بالنسبه كولور دو فون طلب لينا اننا نحدوا لي كولور دو فون يعني الالوان ديال العمق فالالوان ديال العمق تلقاوهم فيهم السواد يعني كاين الوان يعني سواد وكاين داكن غامق فهادو هما الالوان اللي كاينين فبالنسبه للوميير يعني الاضاءه فإلا لاحظتوا ما كاينش واحد ليكليراج اللي هو كاينه ليكليراج واضحه وكاين النور اللي هو شاعل فإلا لاحظتوا مزيان فهو الضوء كان هنايا خافت يعني الاضاءه اللي كانت فابل ما كانش واحد ليكليراج اللي هو واضح وباين فهاد الايحاءات توحي ان يعني هذيك السرقه اللي تتم للاطفال يعني من وراء الشمس يعني هكا من التحت لتحت كيف ما تنقولوا حنايا تتوقع من التحت لتحت فما ربما وصلنا لدرجه اننا تيسرقوا الوليدات في وسط النهار ولكن هنايا بغاو يوحيو ان هذا الشيء تيتم في الظلمات يعني من وراء حجاب فهنا كاين عندنا بالنسبه لي كولور دو فون عندنا داكينين واللوميير عندنا كذلك يعني الاضاءه تري فابل ما كانش اضاءه يعني اللي هي واضحه وبالنسبه لي بيرسوناج اللي كاينين هنايا في لا فوتو فقط تنتكلموا على واحد لونفون يعني كاين هنايا واحد لونفون اللي هو يقدر يكون مينور يعني باقي صغير بالنسبه للليو فين كاين هادشي هاد لو حنا تنتكلموا على شومبر ديال سا شومبر يعني شومبر ديال هاد لونفون اللي هو مينور اذا غادي نملؤوا هاد الجدول هذا بالنسبه لي زيماج
كولور دو فون كيف ما قلت لكم الانواع ديال الالوان ديال العمق اللي عندنا تما قلنا سومبر اللي هي داكنه، اوبسكوري اللي كاينه واحد لوبسكوريتي اللي هي القتامه، كاينه لوبسكوريتي. بالنسبه للوميير تري فابل يعني كاين يعني اضاءه ضعيفه جدا. لي بيرسون تنتكلموا على ان انفون مينور، انفون يعني ان انفون مينور. وبالنسبه للليو اللي تنتكلموا عليه المكان فدون لا شامبر de l'enfant dans sa chambre يعني dans la chambre de l'enfant. فحاولت انني نكتب لكم يعني نعمل لكم الجدول، نملئ لكم الجدول. عندنا بارتي دو لافيش les éléments d'analyse، interprétation. عندنا titre كيف ما قلت لكم c'est dans sa chambre que votre enfant fait les pires. C'est dans sa chambre que votre enfant fait les pires. هذا هو لو تيتر. أما بالنسبة سلوغان فهو faisons d'internet un lieu plus sûr. faisons d'internet un lieu plus sûr يعني نعملو من الانترنت موقع أكثر أمان. بالنسبة للسورس action innocence، action innocence. typographie عندنا une affiche، une affiche. أما بالنسبة لزماج فعندنا الكولور دو فون يعني الكولور اللي في العمق سومبر، وكذلك اوبسكوريتي كاينه واحد العتمه. لوميير تري فابل، تري فابل. لي بيرسون ان انفون مينور، ان انفون مينور. lieu dans la chambre de l'enfant، dans la chambre de l'enfant. فبهكا غنكون نجزت لكم هذا الجدول هذا طلبا منكم. فهذا هو اون جلوبال الجدول ديالنا. نتمنى انكم تمكنوا من انكم تفهموا هذا الدرس اللي هو بسيط، وهذا هو الملء الجدول ديالو. وكذلك نتمنى ان الجميع يستفد ويكون تمكن انه يسجل ويدون، وكذلك يفيريفي لا ريبونس ديالو اللي كان جاوب عليها ويلقاها كذلك موافقه وموالمه مع هاد الاجوبه هذه. Bon courage, bonne chance à tout le monde. C'est construire, lire et produire une affiche. Petite B, je réagis en remplissant le tableau suivant. شنو عندنا في هذا التابلو هذا؟ عندنا 2 colonnes et 3 lignes. Proposer un titre à cette affiche يعني المطلوب منا اننا نقترحوا واحد العنوان لهاد لافيش ديالنا. فهذه هي لافيش اللي مطلوب منا اننا نقترحوا لها عنوان او بعض العناوين. فالعنوان المقترح الاول هو enfant en danger يعني طفل في خطر، ولا enfant en péril. كذلك نعطيو عنوان اخر les naissances de nos enfants، les naissances de nos enfants. ou bien كذلك نقدروا نعطيو كعنوان la sécurité de nos enfants يعني الامن ديال الاطفال ديالنا. ou bien كذلك نعطيو واحد الاقتراح اخر comment protéger nos enfants يعني كيفاش نحميو الاطفال ديالنا. وكذلك نديرو aide à nos enfants مساعده للاطفال ديالنا. كاينين عندنا بزاف ديال العناوين اللي نقدروا نقترحوهم كعنوان لهاد لافيش هذا اللي عندنا. ou bien luttons contre la violence des enfants de nos enfants، luttons contre la violence de nos enfants. فغادي نعاود لكم هاد العناوين المقترحه اللي نزلت لكم. نقدروا نديروا enfant en danger، enfant en péril، وكذلك les naissances de nos enfants، la sécurité de nos enfants، comment protéger nos enfants، وكذلك aide à nos enfants، luttons contre la violence de nos enfants. فهادو كلهم عناوين مقترحه. عندنا سؤال مطروح ثاني انديكي لي دونجي دو الانترنت يعني حدد لنا المخاطر ديال الانترنت. فاليونا بوكو غنقدروا نحطوا بعض النقاط اللي هما تيكونوا من بين لي دونجي ديال الانترنت ك لا فيولونس العنف ضد الاطفال، لارسيلمون يعني شنو هو لارسيلمون؟ وهو التسلط، وكذلك اشا اي فونت دو لونفون. فكيف ما تشوفوا انه وصلنا لدرجه ان الوليدات ديالنا ولاو تيتباعوا ويتشراو
تيتحيد لهم لي كيلي ديالهم. فكاينين بزاف ديال الحاجات اللي هما دونجي خطر على الوليدات ديالنا وتتوقع يعني عبر الانترنت. فكيف ما قلت لكم لا فيولونس اللي هو العنف، لارسيلمون اللي قلنا حنايا تسلط، اشا اي فونت دو لونفون اللي تيكونوا هادوك لي بيرسون تيكونوا مينور، تيكونوا قاصرين، تيوقع فيهم هاد المسائل هادو. وكاينين بزاف عاد غادي نحاول انني ننزلهم لكم مكتوبين. غادي نشوفوا السؤال المطروح اللي هو الثالث: proposer des actions et entreprendre pour protéger les jeunes sur internet. يعني هنايا عطيو واحد بعض الاقتراحات باش نأمنوا ولا نحافظوا على الوليدات ديالنا من الانترنت. فبالنسبه لنا الصوره المقترحه اللي شفنا فيها داك لافيش، كان هذاك الطفل في السياره يعني مختطف ولا وقع ليه واحد العنف جسدي، وبيان يعني كاين تما تيبان ظهر لينا وكاين واحد العنف على هذاك الوليد في الشومبر ديالو. اذا مادنا بغينا نديرو واحد دي بروبوزيسيون، يعني نقترحوهم باش نبروتيجيو الوليدات ديالنا. فاول اقتراح انه خصنا يكون هذاك لورديناتور يكون بعيد على الشومبر ديال الوليدات ديالنا. يعني نقولوا pour protéger les jeunes sur ordinateur il faut installer ou bien brancher هذيك l'appareil ديالنا الاورديناتور au sein de la maison، يعني au sein في الوسط ديال لا ميزون، يعني ماشي ما يكونش في سا شامبر، في لا شامبر ديال لونفون ديالنا. كونترول بارونتيل، شنو هو الكونترول بارونتيل؟ يعني هو هذاك المراقبه ديال الوالدين، خاص يكون الكونترول بارونتيل. وكذلك on peut bloquer les sites web qui ne sont pas fiables. شنو تتقول هذه الجمله هذه؟ خاصنا نبلوكيو يعني المواقع ديال الانترنت اللي هما غير هادفين واللي هما يقدروا كالمواقع الاباحيه وغير ذلك، نبلوكيوهم تنمشيو لعند الخدمه ديال هاد المواقع مثل سفاري وبيان جوجل وهكا. فتندخلوا تنطلبوا منهم يعني لي زونفون اللي الاج ديالهم ما تيتعداش هاد السن ديالهم، ما يبقاش يبان لهم هاد لي سيت هادو. فهذه طريقه كيفاش نديرو تنبروتيجيو لي زونفون ديالنا. فغادي نعطيكم هاد لي النقط كاملين مكتوبين. بتيت بي جو رياجي en remplaçant le tableau suivant. عندنا هذا هو لو تابلو اللي كان في الباج 40. proposer un titre à cette affiche. يعني غادي نعطيو كيف ما قلت لكم اقتراحات ديال واحد العنوان. فما غاديش نعطيكم عنوان، ولكن غنعطيكم عناوين كثيره بحكم انه ما يكونش تنزلوا كلكم واحد العنوان واحد. فنقدروا ندرجوا كعنوان enfant en danger يعني طفل في خطر، enfant en péril كذلك نفس المعنى، luttant contre la violence des enfants يعني لنتحد ضد يعني العنف ضد الأطفال، la sécurité de nos enfants, la sécurité de nos enfants, comment protégeant nos enfants, les naissances de nos enfants. وكذلك عندنا آخر شيء aide à nos enfants يعني المساعدة لوليداتنا. فنحاول أنني نكبر لكم. فهادو هما enfants en danger, enfants en péril, luttons contre la violence des enfants, la sécurité de nos enfants, comment protégeant nos enfants, les naissances de nos enfants, aide à nos enfants. كل هادو ما هما إلا اقتراحات وعنوان لهذاك لافيش اللي عندنا. indiquer les dangers de l'internet يعني نحدو المخاطر ديال الانترنت. فالمخاطر ديال الانترنت فراه هي عديده من غير اننا نشوفوا الايجابيات ديال الانترنت. فعندنا كمخاطر لا فيولونس العنف، لارسيلمون كذلك التسلط، اشا ايفونت البيع والشراء في لي زونفون مينور، لي ميساج انتروسيف اي دونجورو دوك الرسائل اللي تيجيو لينا اللي تيكونوا رسائل اللي هما ما تيكونوش في الصالح ديال الوليدات. مثلا فعندنا كذلك لي ميساج انتروسيف اي دونجورو يعني دوك الرسائل اللي تيمروا عبر الانترنت تيكونوا مشاكل اللي نقدروا نوقعوا في مشاكل غير بهذاك التواصل ديال لا ميساج. يقدر الولد يدخل في شي عقيده من غير الدين ديالو، يعني حين تيتواصل بالرسائل تيوصلوه
يعني تيوصلوه يقدروا يوصلوا شي حاجه اللي هي تقدر تخرجوا حتى من الدين ديالو ولا المله ديالو. يوصل المواصل انه يتعلم هذوك اللعبه كلعبه مريم اللي تؤدي حتى الموت. ف يعني كاينين رسائل اللي تمروا عبر الانترنت اللي ماشي في الصالح ديال الابناء ديالنا. كذلك عندنا دي كونفرساسيون دونجوروز، يعني كاين محادثات اللي تيكونوا دونجوروز فيما معناه اللي تيدخل في هذا الميساج اللي قبله لو ريسك دارسيلمون اون لين، يعني لو ريسك هذاك الخطر ديال التسلط اللي تيكون عبر يعني اون لين على الخط. سيت انترنت بور ادولت او الليغو، يعني هادوك المواقع ديال الشباب اللي هما مراهقين والليغو، فتنقدروا نصيبوهم انهم تيدخلوا المنابر او بيان تيدخلوا لواحد المواقع اللي هما اباحيه، يدخلوا المواقع اللي هي ماشي في المصلحه ديالهم. فهادو كلهم دي دونجي بالنسبه تيعطيها الانترنت لهاد الوليدات هادو، فنحتاطوا. La violence, l'harcèlement, achat et vente des enfants mineurs, messages intrusifs et dangereux, des conversations dangereuses, le risque d'harcèlement en ligne, sites internet pour adultes ou illégaux. سؤال ثالث: proposer des actions à entreprendre pour protéger les jeunes sur internet. يعني عطي واحد الاقتراحات اللي تقدر تأمن لينا الوليدات ديالنا الكونتاكت ديالهم مع الانترنت. فكاينين هنا بليزيور نوت اللي ممكن انكم تعتمدوها باش نحيدوا هذاك لو دونجي على الوليدات ديالنا بعلاقتهم مع الانترنت. فعندنا هاد لي نوت هادو كاين كونترول بارونتال. On peut bloquer les sites web qui ne sont pas fiables, يعني qui ne sont pas garantis. Éviter de laisser un jeune enfant seul devant l'écran. Placez toujours l'ordinateur dans une pièce commune et surtout pas dans la chambre de l'enfant, afin de regarder un œil sur ce qu'il fait. Et encadrer l'utilisation d'internet, nombre heures autorisées par jour. يعني l'horaire تندخلوا في l'horaire ou bloquer les sites déconseillés. فهاد لي زانفورماسيون هادي يعني كونترول بارونتال. شنو تعني لنا؟ وهو المراقبه الابويه ديال الابوين الام والاب. كذلك اون بو بلوكي لي سيت ويب كي نو سون با فيابل، خصنا نبلوكيو هادوك لي سيت ويب المواقع ديال الانترنت اللي ما هماش هادفين، حنا تنعرفوهم انهم ماشي هادفين وماشي غارونتي، فتنبلوكيوهم. éviter de laisser un jeune enfant seul devant l'écran، يعني نحاولوا اننا ايفيتيو، يعني نتجاوزوا اننا نحطوا الوليد ديالنا ولا البنوته ديالنا يعني امام واحد ليكرون ولا امام واحد الايباد ويكون بوحديته. فدائما خصنا نحطوه في واحد بلاسي توجور لورديناتور دون ان بيس كومون، يعني نحطوا هذا الاورديناتور ديالنا في واحد المكان اللي هو يكون مشترك في الدار، هكا يكون مشترك. اي سورتو با دون لا شومبر، ما نحطوش لهاد الوليد في الشومبر ديالو افان دو ريغاردي ان اوي سور سو كيل في. ومره تنجيو تنديروا واحد الطليله تنشوفوا هذاك الوليد شنو تيدير. يعني هذا يعني من بين سميتو لي بروبوزيسيون باش نبروتيجيو لي جون سور internet. Encadrer l'utilisation d'internet nombre d'heures autorisées، يعني تنمشيو نحدوا الاستعمالات ديال هادوك لي زور اللي غيستعملهم هذاك الوليد، يعني بار جور على حسب النهار. وكذلك نبلوكيو لي سيت ديكونسيي، ونبلوكيو هادوك المواقع اللي يعني غير مصرح ليهم ولا غير ما فيهمش الافاده لوليداتنا. نمشيو نبلوكيو لي سيت ديكونسيي. Contrôle parental. On peut bloquer les sites web qui ne sont pas fiables, garantis. Éviter de laisser un jeune enfant seul devant l'écran. Placez toujours l'ordinateur dans une pièce commune et surtout pas dans la chambre afin de regarder un œil sur ce qu'il fait. Encadrer l'utilisation d'Internet, nombre d'heures autorisées par jour.
horaires. Bloquer les sites déconseillés. فهادو كلهم كيف ما قلنا c'est des propositions, des actions à entreprendre pour protéger les jeunes sur Internet. Petit C, je complète le texte suivant. Il s'agit d'une affiche produite par... Elle met en avant, elle vise à mettre en garde contre. فعندنا هنايا مطلوب منا أننا نملؤ الفراغ بما يناسب. فغادي نجيو نشوفو il s'agit d'une affiche produite par Action énonce. Action énonce. Elle met en avant l'enfant, elle vise à mettre en garde les dangers de l'Internet contre la sécurité de... Petit C, je complète le texte suivant. Il s'agit d'une affiche produite par... Elle met en avant, elle vise à mettre en garde contre. فالمطلوب منا في هذا التساؤل هذا أننا نملؤ الفراغ بما يناسب. Il s'agit d'une affiche produite par Action énonce هي اللي كاينة في الصورة اللي في الخلف. Action énonce. Elle met en avant l'enfant يعني تعطي الأولوية للطفل. Elle vise à mettre en garde شنو تعطينا la sécurité de l'enfant contre ضد أشنو ضد les dangers de l'internet ضد les dangers de l'internet. فهذا هو الجواب. Je complète le texte suivant. Il s'agit d'une affiche produite par Action énonce. Action énonce. Elle met en avant l'enfant. Elle vise à mettre en garde la sécurité de l'enfant. La sécurité de l'enfant contre les dangers de l'Internet. Contre les dangers de l'Internet. فبالنسبة je retiens عندنا l'affiche est un moyen d'expression et de communication. Qu'est-ce que ça veut dire? وأن هاد l'affiche وهي وسيلة تعبير التواصل. وكذلك c'est un support porteur de son. وهي واحد الدعامة تحمل معنى. Pour cette raison, لهذا السبب, il est essentiel de dégager من الضروري أننا نستخرجوا tous les éléments qui la composent et de l'interpréter. يعني نستخرجوا جميع العناصر اللي تتكونها وأننا نفسروهم ونحللوهم. Ensuite, ثم pour comprendre le message véhiculé من أجل فهم الرسالة الممررة وهو le message véhiculé من أجل فهم هذيك الرسالة الممررة. غادي نرجع لكم الصورة. عندنا le texte et l'image sont complémentaires. فعندنا الصورة النص والصورة مكملين لبعض يعني كاينة علاقة تكامل وترابط هنايا. فالصورة تتكمل لنا هذيك الكتابة اللي تتسمى لافيش. La première est illustrée par la deuxième. شنو قلنا أن الأول اللي هو النص موثق بالثاني اللي هو الصورة. الأول اللي هو النص موثق et illustré par la deuxième موثق بالصورة. فغادي نعاود لكم بواحد العجالة هاد جو روتيان اللي خصكم تفهموه. فحنا كنا في الدرس ديال العيون دابا ولينا في هذا ننتبهوا أنكم لافيش خصكم تعرفوا qu'est-ce que ça veut dire l'affiche وكيفاش خصنا نستخرجوا tous les كاع لي كومبوزونط ديال هذاك لافيش في هذيك الصوره مع هذيك الكتابه وكل حاجه شنو تتعني. فما تستهنوش بهاد انكم تعرفوا لافيش وصافي فقط، بالعكس فانتبهوا. فكاين هنايا تدقيق وكاينين مازال دروس متواليه. لافيش est un moyen d'expression et de communication كيف ما سبقت قلت لكم وهي وسيله تعبير وتواصل. C'est un support porteur de son. قلت لكم بأن هذا عامة تحمل واحد المعنى تتكون عندها واحد المعنى. فعلى سبيل المثال حنايا عندنا هاد لونفون اللي تيحمل لنا واحد لا تابلت وعنده واحد الكتابه اللي مكتوبه ليه سور تابلت. يعني هذه هي اللي تتسمى لنا لافيش ولكن كذلك تنسميوها
سلوغون شنو هو؟ هذا تيبان لنا عنوان ولكن هو راه تيسمى سلوغون حين تكتب واحد الصيغه بغيف، تيكون مختصر وتيكون عنده معنى اللي تيتوصل، اللي دغيا تيوصل مع الصوره. ملي تنكتب واحد الميساج مع الصوره فتيكون هذاك الميساج تيوصل واحد السرعه دقيقه. غنشوفوا لافيش ايت موين ديكسبرسيون اي دو كومونيكاسيون، سي ان سيبور بورتور دو سون، ووسيله تعبير وتواصل، وكذلك دعامه تحمل معنى. بور سيت ريزون، من اجل هذا السبب، il est essentiel de dégager، يعني ضروري اننا نستخرجوا tous les éléments qui la composent et de l'interpréter. يعني خصنا نخرجوا جميع العناصر اللي تيكون لنا هاد اللي تنشوفوا هاد السيبوغا هادي اللي تتكونها، ونفسروها ونحلوها. علاش غادي نستخرجوا هاد لي زيليمون كاملين؟ من اجل فهم الرساله الممرره، وهي كومبروندر لو ميساج فيكولي. هذا بغاو يمروا لينا واحد لي ميساج، يعني واحد الرساله، من اجل يعني هاد لونفون اللي هاز هاد لا تابليت وهاد ليكريتور بالخضر وهاد كلشي اللي تشوفي كل حاجه وعندها الهدف ديالها علاش منزله في لا فوتو. دونك نقولوا حنا قلنا بان لو تكست، هاد التكست هذا اي ليماج، هاد الصوره هادي سون كومبليمونتير، راه متكاملين مع بعضيتهم. لو بروميير اللي هو النص illustré par la deuxième، يعني هاد النص راه موثق بالصوره، هاد النص راه موثق بالصوره. فإلا لاحظنا في هاد لافيش سورفي، ولا تنقولوا سلوغان سورفي برودون سي سورفي انتيليجون، يعني التصفح الامين هو تصفح ذكي. التصفح الامن هو تصفح ذكي. باش نعرفوا هاد العباره شنو، هذا تيتسمى سلوغان. اكسيون انونس انوسونس، اكسيون انوسونس قلنا شنو هو؟ قلنا هو سورس، هو الجمعيه او بيان المنظمه اللي دارت لينا، اللي حامله هذا الشعار هذا وتدافع لنا على الطفوله. وكاين كذلك تيبان لكم كاين واحد اللوغو، يعني واحد الفيليل هذا، وكاين واحد المربع اللي هو بهذا الكولور هذا. فهذا تنقولوا حنا كاين واحد اللوغو، كاين واحد سورس، وكذلك كاين واحد اكريتور، كاين واحد لا فوتو. هادو كلهم دي كومبوزونت، مكونات تتكون منها هاد الصوره ديالنا وبالتعامل اللي عندنا إليمون أورينتان لا ليكتور، يعني العناصر الموجهة للقراءة. العناصر الموجهة للقراءة، جو سيت tous les éléments qui composent l'image، نستخرج جميع المكونات اللي تتكون لنا هاد ليماج ديالنا. فشنو هو الملاحظ في هاد الفوتو هذه اللي عندنا؟ العناصر اللي عندنا كيف ما سبقت وتكلمت معكم، عندنا واحد الولد، يعني واحد الطفل اللي هو تيحمل لينا هاد لا طابليت اللي مكتوب فيها واحد الجمله، واحد لا فراز اللي سورفي برودون سي سورفي انتيليجون، بمعنى التصفح الامن هو تصفح ذكي. وكذلك تنشوفوا كاين واحد الجمله اللي هي اكسيون انوسونس اللي دائما تندرجها لكم في سورس. وعندنا كذلك هذا اللي تنسميه لوغو، كاين واحد الفيليل وكذلك واحد الاطار بلون بنفسجي تندخلوه في لوغو. إليمون أورينتان لا ليكتور، يعني شنو معنى هذه؟ وهما العناصر الموجهة للقراءة. العناصر الموجهة للقراءة، نشوفوا السؤال مطروح، جو سيت تو لي زيليمون كي كومبوز ليماج، نذكر ولا نستخرج جميع العناصر اللي تتكون لنا الصورة. فالصورة كيف ما تشوفوا هناك طفل اللي تحمل لنا واحد التابلت اللي مكتوب عليها واحد لا فراز سورفي برودون سي سورفي انتيليجون، يعني التصفح الامين هو تصفح ذكي. وكذلك نوجدوا ان كاينه واحد الكلمات اللي هما اكسيون انوسونس. اكسيون انوسونس هذا هو المرجع ديال هاد الكتابه اللي كاينه. وكذلك كاينه تنشوف واحد اللوغو اللي هو صغير، كاين واحد الفيليل، واحد الاطار اللي هو بالبنفسجي. فكل شيء هادو تندرجوهم. فالمطلوب منا اننا نستخرجوا جميع العناصر اللي تتكون لنا الصوره. فغادي ندرجها معكم ان شاء الله تعالى. تنلاحظوا ان بيتي انفون كي بورت اون تابلت كي ريغارد او ديسو، وعندنا لوغو اللي هو هذا، وعندنا كذلك هذا سلوغان يعني سورفي برودون سي سورفي انتيليجون، هذا هو سلوغان.
وكذلك عندنا واحد اللوغو اللي هو هذا، عندنا اكسيون اونوسونس، عفوا هذا هو اللوغو، وعندنا هذا هو سورس اكسيون اونوسونس. وصافي هادو هما فقط العناصر اللي هما تيوجدوا لنا في هاد لا فوتو هادي. فكيف ما جاوبت لكم على الاسئله شفويا، دابا كتابيا جو سيت تو لي زيليمون كي كومبوز ليماج، وهذا طلبا منكم. un petit enfant qui porte une tablette et qui regarde déçu. Slogan هو surfait prudent c'est surfait intelligent. وكاين عندنا الكولور ديالو en vert. اللوغو راه وريتو لكم. source action énonce innocence les personnes qui l'en font. typographie écriture standard en gras. typographie écriture standard en gras. فهادو حاولت انني ننزلهم لكم وندقق لكم في جميع لي زيليمون لي كومبوزونط باش ما ننساو حتى شي حاجه. فعندنا un petit enfant qui porte une tablette et qui regarde déçu. slogan surfait prudent c'est surfait intelligent. الكولور ديالها en vert. logo source action innocence personne enfant typographie écriture standard en gras. Interroge les éléments relevés pour comprendre le message véhiculé. فشنو السؤال المطروح هنايا؟ أتساءل على العناصر التي استخرجت من هذه الصورة هذه اللي في الأعلى من أجل ماذا؟ من أجل فهم الرسالة الممررة، من أجل فهم الرسالة الممررة. فكيف ما قلت لكم الرسالة الممررة هنا شنو كانت هي surfait prudent c'est surfait intelligent. شنو المعنى ديالها؟ هو التصفح الامن، هو تصفح ذكي. هذه عباره تقول باننا خصنا ننتبهوا لوليداتنا لا قل ولا اكثر. فغادي ندرجوها في هذا الجواب. interroger les éléments relevés pour comprendre le message véhiculé. الرسالة الممررة كانت surfait prudent c'est surfait intelligent dont l'objectif est informer les jeunes sur l'aspect positif et négatif de la navigation en ligne. يعني كذلك السلبيات والإيجابيات ديال النافيغاسيون اون لين، يعني ملي تنكونوا نبارطاجيو ولا تنكونوا نافيغيو في الانترنت اون لين. فهذا هو كل ما يخص الصفحه 40. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter la vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. وأخيرا وقبل أن تغادروا الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وكذلك الضغط على زر لايك وزر الجرس ليصلكم مني كل جديد.